Bon السلام عليكم خاوتي خياتي les clients تاعنا. راهي تجيني يسقسوني بزاف الناس على الموقع تاع المحل وين جاي. السؤال هذا دائما مطروح، les messages دائما نلقى المحل وين جاي. شحال من خطره نديرو فيديو ويقعد نفس الشيء يتكرر السؤال، المحل وين جاي. هنا رانا في المحطة البرية تاع ولاية تيسمسيلت. هاي وينا هذه المحطة البرية تاع ولاية تيسمسيلت. هاي وين معناتها اذا راك جاي ولا راكي جاية في الطاكسي ولا في ال bus obligé راح نحطوك هنا. هاي وين المحطة، كاع الولايات تبغي تجي hors ولاية ولا من الاخر كاع هذه المحطة البرية تاعنا كبيرة صح. وهذه الطريق منا اللي يجوا بالواطاهم راكبين، معناتها اذا جيتوا في ال transport ولا راهم يحطوكم هنا، الطاكسيات راهم هنا والبيس راه لهيه هنا. تبغي تركبي في الطاكسي ولا clandestin هاو هنا، البيس هاو هنا. دروك ما كاينش الجماعة ولا شحال واش يخدموا. ها وين البيس، تبغوا تركبوا في البيس هاو البيس قدامكم، clandestin هاو منا ولا الطاكسي. معليش راكي ركبتي في البيس ولا في الطاكسي ولا معليش، تبعونا نوروكم المحل وين راه جاي. تبعي ال live مليح صح. واللي راهم جايين بالوطاهم هذه الدخلة، الدخلة اللي يجوا من تيارت ولا من تيارت شلف غير الغرب كاع يجوا من صح. ها رانا في الطريق الوطني، هذه هي الطريق principale صح. عندنا تصيبوا ال maternité على la droite، ال maternité ها هذه ال maternité متخصصة في الاطفال والولاده. ها وين على la droite، ماهيش compliqué. الحانوت تاعنا وصدقوني بالله غير ساهل، الطريق تاعو ساهله بزاف كاع. هنا قلنا تصيبوا ال repère، نعطيكم des repères باش ما تبحر لكمش. هاي وينا placard تقول تيسمسيلت وسط المدينة، طول تروحوا الجزائر ثنيه، نتوما تحكموا وسط المدينة. تبعوني مليح مليح. صح هذه هي الرومبه الاولى، معناتها كي تجوا كاع من تيارت ولا الرومبه الاولى هذه هي راح تلقاو هذه الرومبه. هنا في الرومبه هذه تحكموا وسط المدينة. هاي وين وسط plaque هاي باينة وسط المدينة، تكملوش طول صح. راكم قبضتوا وسط المدينة. دوك نعطيكم des repères باش ما تبحرلكمش، راكم تمشوا غير طول غير طول، ما كان لا دوره لا منا لا مني صح. تصيبوا ال pompiers على la droite، نعطيكم des repères هذو باش تقبضوا الطريق كيفاه. ها تزيدوا تصيبوا السوناغاز على la gauche. ها المحطة هايونه تاع البنزين هايونه على la gauche، راكم تمشوا طوله. ها صح باش ما تجيكمش صعيبة الطريق، رانا نمشوا غير طول. ملي تدخل الرومبا طول دوك نزيد نقول صح. تصيبوا على la droite تاعكم la poste، هاي وين la poste على la droite صح. ومن بعد على la gauche juste تصيبوا الدوك الاول او جاي على la gauche، هذا الدوك او على la gauche صح. تزيدوا تكملوا قباله كاين الدوش الدوك عفوا الدوك الزوج على la gauche، ال repère تاعكم هو الدوك الزوج على la gauche. كاين بزاف اللي يغلطوا يروحوا direct يفوتوا طول، ومن بعد يعيط لك يقول لك ها راني مش عارفين تقيسوا البلاصة. ها الدوك الزوج راكم تمشوا لقدام صح. قلنا راكم تمشوا ما تدوروا لا هاك لا هاك، من الرومبا تحكم وسط المدينة تمشي طول. ال repère تاعك ها الدوك، ها وين الدوك راكم تشوفوا فيها، الدوك راه هنا. والاستعجالات 24 ساعة على 24 ساعة، هاي جديدة غير كيما فتحوها، هاي على la gauche. معناتها ال repère تاعك هو الدوك، ها هو الدوك هنا صاي. كي يكمل كاع الدوك، نهار اللي يكمل الدوك فوت يا سيدي، ها روح صح. قلنا او كمل الدوك، هذه الحاشية تاع الدوك صح. تصيبوا الطاقة والمناجم هاي وينه. كاينه غير واحد الحاجة بغيت نوضحها لكم، اللي جايين بالوطاهم ويتحكموا في رواحهم كيما يبغوا يدوروا من normalement ال bus. اللي جايين في ال bus، normalement l'arrêt كانت هنا ودوك حولوها لهيه. هي كانت هنا ساهله، ليه ليه ما تشدكم ما والو، ودوك حولوها لقدام لهيه. دوك هذه ثاني كنا نوضحها لكم بعدها ولا مش كيف ندير، مانيش باغي الفيديو يجي طويل. صح، دورو à gauche ولا بغى يحطكم هنا، ça fait plaisir، قاعد تجيكم سهله. قال حطني هنا، الله غالب مانيش منا، حطني هنا. هضروا معاه من الاولى déjà، ça y est، هضروا معاه من الاولى. قال له بغيت ربي مانيش منا، حطنا هنا. كي يحطك هنا، هذا سوق النساء، هذاك شغل غير اليوم الجمعة مش هنا، نهارات الاخرين كاع العجايز والشوابين دايرين ريانهم هنا، العجارات، التصديم، الكحل، الحلفه، كلش كاين هنا، كلش يدور، بيض العرب، الدهان، الرايب، البيض طايب. سكتو برك. l'essentiel صوالح تاع بكري كاع تصيبهم هنا، الطواجين، الكساكيس، كلش، العجايز هنا، l'essentiel مروبله هي. صح، عندنا متوسطة بن سهلة عبد القادر، هاي متوسطة بن سهلة عبد القادر. صح، اللي يمشوا على كرعيهم بان سهل عليكم الطريقه. كاين هذه السخيفه، ب l'auto ما تكشفوا، تمشي غير اللي جاي على كراه منا tout droit. دوك راني جاية، تبعيني، ديري pause، راني جايه. رانا دوك مع اصحاب الواطه، اصحاب الواطه يروحوا منا. هاي القهوه، ال repère تاعكم، هاي القهوة في ال coin هذا القهوه. صح، القهوه، دورو à droite، à gauche، à droite، عفوا، à droite. صح، هذه في النهار، كي تجوا في النهار على بالي تبحر لكم، parce que الصورة تاع دروك مع تاع الغاشي ومن كاين اللي تبحر له، بصح راني نعطيكم des repères. كيما هذه الطلعة في النهار مبلع، ب l'auto انسى بات فوت، وعلى كراعك ثانيك غير انسى بات فوت، parce que فرشين طوابل ما عندهاش كاع كيف تفوت. من الاحسن اللي كراعو ما يفوت من، واللي ب l'auto ما يفوت من. ارواحوا تبعوني تشوف. رانا درنا قهوه، درنا. صح، عندنا الدورة الاولى هذه على la gauche، ها هي وين ما تدوروش معاه. وكاينه السقيفه اللي قلت لكم عليها، فوتوا منها. معناتها كيما راه راجل مني تلحقك تخرجك هنا، كي تلحقي هنا دوري à droite. صح، les boîtes كاينين هنا. نقول لك كيفاه هناك شغل رانا شتو لي كل متوسطة بن سهل، هنا رانا في ظهر هاك شغل، شتو الكراج ديك رانا في ظهر. وراني نوضح لكم ال maximum، ما تقولوش السيد راه يهدر بزاف، parce que كاين اللي راهم تعرفوا. قلنا الدورة الزوجة à gauche، هي الاولى، قلنا الاولى كاع مبلع ما نهضروش عليه، ومن بعد قلنا لكم الزوجة ما تفوتوش منها، هذه فوتوا منها، هاي وينه دوروا منها. صح، هم بعدك هنا كي تدوروا منا الدورة هذه ما تفوتوش معاها، هذه الاولى لا، هذه تخرجكم contre-route، تخرجكم في الطريق اللي قلت لكم تصيبوها مبلعه بالطوابل ومنها. صح، قلنا الدورة هذه الاولى لا، الزوجة راكم في المحل، مرحبا بالجميع. شوف تجي على كراعك ولا ب l'auto تك تبغي، كيما نقولوا حنا جايين في حاجة شابه اللي راهي هنا، جايين في بلاصة ما فيهاش الطوابل والغاشي وجبد منا وواسي مني، ما كاش. معناتها تقدر تجيب بيك بولادك بصوالحك، تقاري ب l'auto تك قدام المحل وتشري وتعاود تركب وتروح. معناتها مش كيما نقولوا له تقاري في بلاصة بعيدة وتروح تمشي à pied والغاشي وذاك منا ومنا، حنا جايين من الطرف. هذه الحاجة اللي ميزة، parce que كاين الناس كيما نقولوا يقول لك حيسبع من، كاين اللي ما ندخلوش غير على جال الاكتظاظ ولا، معناتها اكتظاظ ما عندناش حنا. صح، كيما هذو كيما جماعة التيرتي راهم يسقسوني يقولوا لي توصيلوا منها 14، ها وين بولو 14 متيرت راه تجي يشري خويا. معناتها الناس راهي déplacer، كي تسيبي حاجة moins chère و prix شباب déplacer، تنقصي على روحك. boîte يدير 600 و500 و450، تجي عندنا حنايا لهنا نحسبوه لك ب 185 120. راكم تعرفوا حاجة غير هاك شغل حاجة قليله ودور. كاين اللي يبيعوا ب 600 ومش قانع وما يطرحش ربي فيه البركة. حنا غير حاجة قليله وان شاء الله باذن الله نرضاو به. ها وين المحل تاعنا، معناتها تجيب l'auto تاعك تقاري تشري خويا، تقضي صوالحك وتعاود démarrer. تبغوا ندي ساعة، تبغوا نزيدو نضرب لكم جولة في المحل، قولوا لي يعني نضرب لكم جولة ولا ما نضربكمش. هاي ندخل، هيا رد دوروا لي في les commentaires، ندخل نزيد نوريكم السلعة على الهواية ولا غير الطريق تكفي. هيا commentez لي تشوف. لا ندخل صح، ما ندخلش، قال ما تدخلش. الله يحفظك الشيخ كادي، ميرسي عليك. ما لا ما قالوليش ما ندخلش، غير ما كان لا صاي ما ندخلش. خلاص خلاص، قال لك خلاص صح. راني دخلت. كاين هذا راهو solde 170، فيه ال noir، فيه ال miel، فيه ال noir وال miel. activer لي يعطيني كل الزين. لا هذه ثاني راهي كاينه 130 جي في الشباب، 130 راهي disponible. سقسيتونا عليها هذه كانت كملت، رانا عندنا عاودنا وفرناها لكم. مانيش عارف هاي في اللوط واقي، هاي مقرافيا UGG بالكاتالوج. هذه اليوم راه متوفرة 130. هاو الزوج هذا 170، فيه لبسه شابه. هذا كاين هذا 120، 120 120، و les couleurs الاخرين ب 130. هذا 120 صح. هذا راه متوفر، هذا راه كاين تاع السريفه ال fermeture disponible وبقوة صح. كاين هذا 180 صح. اصبر شنو نصولديكم هذا صح. هادو شوف عندنا هذا 190 l'importation 190، هذا 190، هذا 190. هذو l'importation سلعه جديدة بالباطا تاعها مريقله جملة وما ديرش ديسون. هذا 190، هذا pointure 40، هذا نسيت ما وريتلكمش، هذا 230. هذه السلعة l'importation باش تكونوا متفاهمين، ماشي شوفوا السلعة كي دايرة. كاين ناس تعرف السلعة، ها نوري لك تجيب الباطا تاعو قاضي ماضي. ها هاو 230 صح. عندنا هذا ال botte تاع صغار 70,000، 70,000 botte مريقل 70,000. عندنا هذا 175، فيه البيج وفيه ال noir، élastique منه ومن هيه. كاين هذا 185 فيه ال noir تاعو، كاين هذا 185 فيه ال noir تاعو، هذا 180 فيه ال noir تاعو صح. عندنا هذا 170 l'importation، هنا شباب بزاف 170، ها 170، 170 في ال noir تاعو صح. هذا انا ما فهمتش، راكم عمي ولا ماكمش تفرزوا ولا راني حاير على بالك كيف سلعه كيما هذه. شوف بالكاتالوج شو كي دايرة، كي تحلها لازم تقلع ال ticket باه تحل. هذا ما فهمتش انا، راكم عمي ولا ماكم. شوف الباطا تاعو كي داير، 200,000. هيا شوف عندي حبه 40 حبه 40. هذا صدقوني بالله غي تسيبيه ب 600 في les grandes villes normal 600 وتروحي فرحانة. هنا عندي غير 200,000، عندي حبه 40 حبه 41. ها وين مقمط مسكين، السلعة هذه ما تسيبوهاش. شو كي مقمط هذا من نهارك تبراي. هيا روحوا تشوفوها موالي، هيا روحوا ليه صح. هذا فيه ثاني كندا ال huit فيها، فيه ال huit وال 40 وال 41. وكاين هذا ثاني، هذا 170، 170,000، 36 وال 40 وال 40 صح. هذا 190 فيه كاع les pointures، هذا فيه كاع les pointures l'importation. ها اقراو شوفوا، ها يا اخي 6 هي la Chine، 2 راكم تعرفوا الالمان واسبانيا والجماعة. وين مسكين مقمط غادي صالح صح. عندنا هذا تاع l'importation élastique غير فهم شباب بزاف، مانيش عارف. هذا 190، كاين هذا ثاني 190، خبطوا لنا simple. هذا 190، هذا l'importation. ها فيه ال noir تاعو هذا، وهذا روح والله غير 190، صدقيني بالله غير يدير 600 450. هذا فيه واحد اللبسه طلقني، اسمح لي نيش انا. شو. شوف كي داير مسكين، يدزع يغير. صح هذا، هي هذا هو، واه فيه ال sept، فيه ال neuf، فيه 40، يا فيه 40، فيه كاع les pointures. صح كاين هذا. صح ها وين هذا simple تاع استاذه، ما تبغيش النش، ما تبغيش تبرقي les remarques. ها عندك 190. صح كاين هذا، كاين اللي فيه السلسلة هذه وكاين اللي ما فيهش. هذا 203، حاجة شابه. كاين هذا 190، 190. ها واش صح cavalière هذا لك حال 230 وال noir. شو هذا علاه تبغوا كان لك حال ولا ال bleu nuit غير كيف كيف. صح bleu nuit هذا نقول لك شحال عندكم 190. اي روح ارحي يا مبولي. هذا والله هي qualité اللي فيه الله يبارك، qualité شاب. صح ال bleu nuit، ال bleu nuit ولا الثقيل ولبستو عادي، مش شرط غير noir. ال bleu nuit ثاني شباب وسومه رخيصة 190. même ال galaxy هذا و 190. هاي هذا كيما هكا القلاش، القلاش وال tendance راهو ب 190. وثاني سلعه جديدة، ماشي اللي قال solde ولا مغبره ولا خاسرة ولا ها. راكم تعرفوا بالك الماركة هذه. كحل اللي قلبك كحل، نعييكم ب les modèles. ها مقمط، كتبي السلعة مقمطه غير ما تهضريش. صايب صح هذا قلنا لكم 190، الاحمر 190 والاحمر 200. صح وهذا ال grenat 170. هذا طبي، شو هذو اللي عندهم مشكل في كراعهم يساعدهم هذا orthopédique. ها botte طبي هذا 170 ثاني. هذه 150. هي روح احصوا عليه كي داير 150. هذو ال nouveau-né 20,000، 10,000 روح 10,000. هذو ال nouveau-né ولاد وبنات. ها نجيبو qualité شابه allemand الله يبارك. صح عندي هذا، هذا الخرصه هذه اللي فيه به بالخرصه تاعو 190. 190 به بالخرصه 190,000 بزاف شباب. كاين اللي يجي الخيط تاعو كحل، كاين اللي ما يعجبهاش ال jaune كاين. وهذا 100 100,000. هذا 100,000. صح هذا كيف ما جيتوش ديتوه ما فهمتش انا، ولا تبغوا اللي يدهشكم بالسومه ولا ما فهمتش. تبغوا اللي يقول لكم 250 و 350 و 400. هذا ب 160 شي كيتسنى démarrer دروك، démarrer دروك راه البيس قلع دروك ن démarrer انا. شو كيداير الله يطول العمر. 160 ما فهمتش كيف تسناو انا. اروحوا دوه باطل وصاي. شوف بال fermeture و élastique منا شو كي داير شباب ما شاء الله ب 160. وما فهمتش راكم قاعدين شاكم تسناو، ما تسناو في النو تصب النو. نقول لها المطر، المطر اللي تكون مسلح روحك معناتها ما تسنيش حتى تصب لنا تقولي عاودي مازال حتى تصب، parce que الشتا جاي جاي باذن الله. اي وجدي سلاح. 160 الشباب وصغير، ها يغير مسكين. 160 هاو كي حاش يعيشوا باطل. هيا روح روح هنا في ال mat، في glacé، في ال mat تاعو، في les modes. كاين هذا glacé 160,000 لا تشيتشي، كاين فيه ال mat وكاين فيه الباج. وهذا اللي راهم يبيعوا فيه ب 600، هذا اللي راهم يبيعوا فيه ب 600 وطلقني مانيش قدك. صح هذا اللي راهم يبيعوا فيه ب 600 والانستغرام ويضرب لك تصويره في الزداج وفي الحديد ما يغلطوكم ما والو. 185 عندي صدقوني بالله، لا غير كيف كي تاع 600 كي تاع 400 بالعاني يزيدوا السومه. ها والله هي ال qualité لا كيف كيف. ها مس qualité شابه مقطن من الداخل. صاي راح كراك صاي غبر. فيه البيج وفيه ال noir. هذا 185 تاع ال fermeture منا. صح عندنا هذا 170 les dames les femmes de classe. وراكم رواحوا. كاين فيه زوج motifs، motif هذا وال motif هذا وال motif كيما هذا، وفيه البيج تاعو. خرج لنا البيج تاع هذا. صح، هذا قلنا 170. وراهم les couleurs تاع هذا. هذا noir. هات هات، نوري لهم نوريهم. هذه جبنا واحدة سيت الشونتي ورا. ما كاينش، انا جبتك انت. صح، تبي معي ذاك داير هذا يبزع يبزع يغير. صح ولا ماكش تشعل لهم؟ هذه وكا صنعتها صاي. هذا ركب لها ال prise تاعها، ركب لها راهي تمشي. خلي يجي يديروا les flammes فيها. ها ركب لها ال prise تاعها 180 فيه ال noir هذا. شوف ما تخافي لا تقولي ال talon ينقطع نظل عند السمار ما والو. ها جاي direct مع الديميس، ما تسمري ما والو. ها مخدوم spécial. هيا روح. لا كيما راهي حطها وردها هاك. اخزر فيا اخزر، حطها وردها. صح، قلنا ال noir وقلنا ال marron فيه البيج 180 prix ما تصيبيش. ها 180 دوري وين تبغي. لا تصيب السومه قولي لي ما شراتش. صح، ال tendance الاي جي جي مقرابي ب 205,000، 205,000 فيه noir فيه البيج وفيه ال marron. وهذا تاع صغار من 30 35 150، هذا 210 تلبس deux pièces كيما هاك يجي يجي باينة من اللي مقرابيه، وكيما هاك 210 205. كاين هذا 145 فيه trois couleurs. صح، كاين هذا 190 فيه البيجه، هذا 175 فيه البيج تاعو noir وال beige دايما حاضرين. هذا تاع صغار من 30 35 150. صح، هذا 120، هذا 120، هذا 170 فيه البيج تاعو ثاني 170، هذا 160 فيه ال simple في ال beige noir و beige، وفيه البيج في ال V 160. وها هنا les flammes. صح صح، كاين هذا 180 jupe classique مع حاجة تاع قانون، فيه cuir في ال beige وال noir toujours، وفيه البيج فيه الداقع الداقع في البيج وفي ال noir. 70 فيها argent doré bronze noir، argent doré bronze. كاين هذا ال motif وكاين هذا ال motif تاع البوله هذه 70. Normalement راني ريقلت كلش، بقات غير الواجهة تاع المحل. حرز انا نصورك حبيبي. صح، الواجهة تاع المحل هاي وين باش ما تبحرلكش باش ما تدوخيش. الواجهة تاع المحل، عفوا سمحونا parce que رانا مازال في les travaux. كاين بزاف يجوا لي يقول المحل ومنا ومن هي ما يسقمش، حنا رانا مازال في les travaux، مازال كاع ما كملناش المحل. ان شاء الله باذن الله كي نكملوه قبل رمضان باذن الله بحله جديدة لاليكم منا امورات الدنيا مدنيا. L'essentiel احسن محل احذية باذن الله في ولاية تسمسيل، راح يكون احسن محل احذية في ولاية تسمسيل. منا نعطيكم وعد، منا قبل رمضان نديروا الافتتاح قانون كلشي مريقه. المهم ها وين الوجهة تاع المحل. اي استفسار نخليكم ال numéro تاعي في commentaire، اي حاجة عيطوا لي. اليوم مرسي عليكم، ربي يحفظكم، الله يستركم.